فيها سيول وفيها خضار، كل حكاية فيها جوع، فيها قهر ولاد صغار، فيها قهر ولاد صغار. فيها محبة شب وبنت قلوبن تشعل مثل النار، بيلفوا بعضن بدموع الشكوى المو مسموعات، لفلف جوع مع جوعات. حكايات الشتوية كتار، فيها سيول وفيها خضار، كل حكاية فيها جوع، فيها قهر ولاد صغار. مساء الخير. أهلين محمود، شايفك مستعجل، خير؟ بدي لحقك، لوين رايح؟ واصل مشوار صغير وراجع. لوين مشوارك؟ وليش هالسؤال؟ إذا كنت رايح لبيت حسنة ارجع لبيتك أحسن لك. احكي لي دغري، لوين رايح؟ مواعد حسنة، بدي اروح اشوفها. بنصحك ما تروح، ترى الجماعة مرابطين لك بحدارة. شو عرفك؟ أنا هيك عم فهمك. بقى إذا بدك تموت الليلة كمل طريقك لعندها. بدي روح شوفها، إذا شفت طريقي صعبة برجع. لا تبلينا، لا تبلينا يا عطاف. أنت بتعرف إنه إذا صابك شيء ما رح نسكت، وإن علقت بين حارتنا وحارتهم ما رح تنفك بالهين. بقى ارجع للبيت الله يرضى عليك. شو بيعمل يا محمود؟ بدي روح شوفها الليلة. أنا بقول لك شو تساوي. شو؟ بكرة تعال على الورشة واستنى تحت الشجرة وأنا ببعث لك إياها. بشرفك؟ بشرفي. توكلنا على الله. مشي مشي نسهر عنا بالبيت. مشي. عشت، بارك الله فيك. تفضل. عم نتعب وعنا عيال وعنا هموم القلب جبال، فقري خلي الدمعة صخرة والنهدي مثل الزلزال، والنهدي مثل الزلزال. هي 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 هي. عم نتعب بعز البرد، ببطن الأرض براس الجرد، زرعنا الدنيا حنطة وورد، وللغير بنحصدهن مال، للغير بنحصدهن مال. هي هي كبرنا مثل النار وما شفنا ضحكات صغار. زلمة ام الطفل وصار، والحرمة صارت رجال، والحرمة صارت رجال. هي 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 هي. عرق الظهر يضيع بالليل، وبنالي بتدوس الخيل، ذل الحاجة يهد الحيل، وجوع العيلة جوع قتال، جوع العيلة جوع قتال. هي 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 هي. حال بيمشي مية عكرة، شوي شوي يزحزح صخرة، يصبر يوم بيربح بكرة، وبيفهم كيف ماشي الحال، وبيفهم كيف ماشي الحال. هي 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 هي. عبي الجوع سلال سلال، واطلب منا شغل رجال، رزقا منقلعها من صخور، وبالدمع نغسل موال، بالدمع نغسل موال. هي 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 هي. ايوه هي يلا هذا تراخو، يلا شغل شغل. حاضر. نعم. نعم يا افندي. شو عم تشتغلي؟ شوفت عينك يا افندي، عم كسر حجار. مين قال لك تكسر حجار؟ شاويش ورشتنا. ليش رابطه كفيك؟ بعيد عنك، احترق من المهدة وصار ينزل. ورجيني لشو؟ اتركي المهدة من ايدك والحقيني. انا معك. يلا شوف بدي شغل، يلا يا شباب، يلا شوف، يلا يلا انت وياه. يلا. شو بتأمرني اشتغل يا افندي؟ احملي جرة المي ودوري على الشغيلة، شوفي مين العطشان ولا. أمرك يا معلم. عطشان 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 وما بدي مي، بدي حنية من القلب، بلل ريقي فيها شوي، بلل ريقي فيها شوي. مي. تشرب يا محمود؟ لا مالي عطشان. شفتك عم تطلع صوبي خمنتك عطشان. عطاف عم يستناك. شو بده مني؟ عم يستناك عند الشجرة. شو بكي؟ ليش وقفتي؟ عجلي روحي لعنده. خايفة يا محمود. ليش خايفة؟ من شباب حارتنا. شباب حارتكم عم يشتغلوا وما حدا منهم شايفك. طيب وبركي سأل عني المعلم وديع. لا تخافي، لا تخافي، إذا سأل عنك قول له خلصت المي وراحت تعبي مي. طيب أنا رايحة، دخيلك دير بالك. سترك يا رب. توكلي على الله. قال خايفة قال. قدمي يا حسنة، تعالي. ليش وقفتي عندك؟ قدمي هون أستر. شو جابك على الورشة يا عطاف؟ بدي احكي معك كلمتين وامشي. وما حسبت حسابي شوفنا حدا من شباب حارتنا من دون شي عم يشتغلوا بالورشة وعيونهم علي 10 10. جيت من قهري منك. وشو يلي قاهرك؟ ما بدي اياك تشتغلي بالورشة. يعني لسه ما اقتنعت؟ كم مرة فتحت لي هالسيرة وأنا فهمتك وقلت لك إني مجبورة أشتغل. بس أنا عم اسمع مسبتك بإذني، صرتي بالضيعة مثل البيرق الأحمر. كلام الناس ما تقيمه من أرضه يا عطاف. عيب يا حسنة، من إمتى كانوا النسوان يشتغلوا مع الزلم؟ لا تخاف علي، المرة الشريفة بتمر بطابور عسكر وما بيهمها، والله الزلم ما راح ياكلوني. بياكلوكي بلساناتهم. وأنا عندي لسانات ولاد أخي بدها تاكل. بقى أنو لسانات لازم أهتم لها أكثر. حسنة، لا تزعلي من حكي، أنا قلبي عليك. ولاد خيي كباب لحم، كيف بدهم يعيشوا إذا ما اشتغلت لهم؟ بس أبوهم مجبور فيهم، مو أنتي. والله أبوهم مو طالع بإيده يطعميهم خبز. يعني مشان أولاد أخوكي بتخلي الناس يحكوا عليكي كلام طالع نازل. يحكوا لينفزروا. يوم يلي كنا جوعانين وعم ننام بلا عشاء ما فيهم واحد حكى وقال خدوا هالرغيف، هلا صاروا شاطرين بالحكي. يا محمود، محمود. نعم يا علي. حاضر يا معلم. شفت لي حسنة وين راحت يا محمود؟ ايه والله يا معلمي، يمكن راحت تملي مي. اترك الشغل من ايدك وروح شوف لي اياها، خليها تيجي تقابلني، يلا بسرعة. حاضر يا معلم. وكيف رئيس ورشتكم؟ ان شاء الله آدمي. فرنساوي؟ لا، ابن عرب. منين؟ ما بعرف، بس سمعت عم بيقولوا انه من الشام. شو اسمه؟ وديع افندي. ما عم يجيكم عساكر على الورشة؟ قليل، من شي 4 5 ايام اجت ماكينة فيها 3 عساكر وكان معهم اوراق، فردوها على غطا الماكينة وصاروا يطلعوا عليها. بعدين صاروا يحكوا بالفرنساوي مع وديع افندي وهن عم يتفرجوا على الشغل. ضلوا يتفرجوا شوي وبعدين راحوا. يا عطاف، حسنة. ايوه، يمكن وديع افندي عم يسأل عني. روحي يلا معك. عجلي يا حسنة. ايوه ايوه ايوه. حسنة. نعم. إذا قدرت امرق من حد بيتكم بالليل بنقل لك على الشباك. لا دخيلك يا عطاف لا تجي، امبارح جماعتنا كانوا رابطين لك الطريق. طيب روحي الله معك. شوفي يا محمود، وديع افندي عم يسأل عنك. طيب انا راح اخبركم. مع السلامة. شو عطاف؟ شو صار بينك وبينها؟ برا لساني وانا اقول لها اتركي هالشغل، ما كانت تقنع. اخي وانت ليش حامل هالسلم بالعرض وماشي فيه؟ اذا كان اخوها رضيان ياكل لقمته من تعب حرمه، انت ليش زعلان؟ انا زعلان عليها والله. اخوها ومرت اخوها لو شافوا مشنقتها معلقه على رغيف خبز ما بفكوها. اخي الحكي مالنا فيه، وحسنة ما بدك اياها، لا تبلينا من تحت راسها يا عطاف. اخ يا محمود، لو إنك حبيت مرة وحدة بس ما كنت حكيت هالحكي. هلأ لا تخليني لحق للحب وليه اللي حبه. بكل صبايا حارتنا ما لقيت وحدة تحبها حتى تحب وحدة أرملة ومن حارتهم كمان. وشو بهالأرملة؟ ما هي خلقة الله؟ أخي كل خلايا الله على عيني وعلى راسي، بس شو آخرة هالحب هاد؟ فهمني لشوف يا عطاف. شو بدي فهمك لفهمك يا ابن عمي؟ أخي أهل حارتهم بيرضوا يجوزوا بناتهم لشباب حارتنا؟ لا، نحن بنرضى نجوزهم بناتنا. فإذا شو آخرة هالحب ووجع القلب ودوشة الراس؟ أنا ماني مدور على نتائج يا محمود، أنا بدي ضل حب حسنة طول ما أنا عايش، ومو ضروري أتجوزها. لك شو أنت مجنون؟ والله المجنون ما بيحكي كلامك. إذا كان بدك نصيحتي يا ابن العم، لا تحكي مع حسنة أبدا، وإن شفتها بالطريق اعمل حالك مالك شايفها. يا ريت يطلع بيدي يا محمود، يا ريت. من يوم ما حبيتها حبيت كل شي بهالدنيا، حتى أهل حارتها صرت حبهم كرمالها. تصطفل تصطفل يا عطاف، يلي بيزرع الشوك بيحصده بإيده. بسيطة يا محمود، أنا بقلع شوكي بإيدي، ما بدي حدا يساعدني. اصطفل، اعمل اللي بيريحك خاطرك. عطشانة وعم فرق مي وبدي قلبي يقول خطي، محروقة بحر الناس وبدي عيون بتعمل في. للعطشان للعطشان عندك دمع، للعطشان ما بتنشال بجرة وكيل، لكن قلبك مو دريان إنه بيقدر يعمل سيل. عم شوف العطش بعينيك وبعرف كيف بيصير الري، لكن في عندي محبوب وعندي جوع ولاد الخير. حسنة تعالي هون. نعم يا أفندي. مين هذا اللي كنتي واقفة معه؟ وين يا أفندي؟ عند الشجرة اللي على العين. أنا؟ إيه أنتي. من غير يمين، من غير يمين، يلي فسد لك ماله ابن حلال. ما حدا فسد لي عليكي، أنا لحقتك من ورا لورا وشفتك بعيني. احكي لي مين هو؟ هذا عطاف يا معلم. عطاف؟ مين عطاف؟ من عنا من الضيعة، راعي طرش. شو بده منك؟ ما بده شيء، كل يوم كل يوم بيجي على عيني بيسأل عن ذاته بيروح. لازم تجاوبيني بصدق، شو بده منك؟ ثاني مرة ما بحب شوفك عم تحكي معه، فهمتي؟ روحي شوفي شغلك. هي يلا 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 شد الهمة. فو عليك وعلى شرف أهلك. بهالفقر وبهالقهر وبهالجوع المتكوم، لسه فيني مثل العالم حب وحس اني ابن ادم، حب وحس اني ابن ادم. بتصدقوا يا جماعة اني ولا مرة شفت وديع افندي لابس جاكيت مرقعة؟ اشتغلوا اشتغلوا يا شباب، الله يستر ما يكون سمعنا. يا محمود. نعم. ناقصكم بعض شيء؟ لا والله اليوم لا، بس بكره بدي سيارتين. بكره مع طلعة الشمس بيكونوا السيارتين عندك باذن الله. باذن الله. طيب اترك العمال وتعال معي شوي. حاضر. ورشة مرعي العبد الله وين صاروا بالحفر؟ والله يا وديع افندي صاروا حافرين كثير. تسمح لي بسؤال يا افندي؟ تفضل. ليش عم تحفروا كل هالبور الكبيرة؟ هي بعد ما نخلص بدنا نمد شمينتو وبعدين نعبيها مي او نخزن فيها مونة. يا سيدي اهل ضيعتنا مو شبعانين الخبز، بجوز من الله تخزنوا الحنطة والطحين وخيرات الله ببطن الارض، والناس دايخة من جوعها. هو والله ما بيجوز، بس الدنيا حرب يا محمود. وهي هالحفر هي بدنا نعبيها مي ومونه للجيش الانجليزي والجيش الفرنساوي، لسه بدنا نحفر كثير. ولشو كل هذا يا معلمي؟ بجوز الحرب توصل لأهل البلاد، وإذا وصلت كيف ما تحرك الجيش بلاقي كل شيء جاهز. يعني هتلر جاي لعنا يا معلم؟ يعني إن إجا ولا ما إجا الوضع بالنسبة لنا ما راح يتغير. الاحتلال العسكري لأراضينا بده يضل مستمر. كلامك هذا صار حكي بالسياسة، وأنا بيني وبينك يا وديع أفندي لا بفهم لا بالسياسة ولا بغيرها، بس بدي أحكي لك كلمتين. هات لشوف. يا سيدي هدول أجانب نازلين ببعضهم قتل وضرب، نحن شو دخلنا حتى نروح معوسة تحت رجليهم؟ والله عم تحكي صحيح يا محمود، خذ لك السيجارة خذ. يسلم وديات، شكرا يا وديع أفندي. اكرم. الله يخليك ويحفظك يا سيدي. آخ. ما شعلت سيدي من الهوا يمكن. يكفيك شر يا أفندي. مدوق حرة. بتعرف يا محمود اني مبسوط منك كثير انا. الله يجعل ايامك بسط وهنا يا سيدي. بس بدك تضلك هيك رح زود لك اجرتك وعينك شاويش على كل الورشات. الله يخليك ويخلي لك اولادك يا بيك. لسه من الاولاد ما اجت يا محمود. الله كريم يا افندينا، انت هم واعتمد، وما في اكثر من النسوان، اكثر من الهم على القلب. عجبوك الدخانات؟ والله يا معلمي طيبين كثير كثير طيبين. الله يلعن التتن اللف وساعته، الله الوكيل حرق لي صدري. لك ما زال هيك بعد ما تخلص شغل مر لعندي على الشادر بعطيك باكيتين. ربي يعطيك العمر الطويل يا افندينا. بدي اسالك سؤال يا محمود. تفضل تفضل سؤال. ايه بس بدي منك الجواب الصحيح. ها. باذن الله ما بحكي غير الصحيح. في شخص بيجي لهون بيستنى حسنة عند الشجرة اللي على العين، بتعرفوا شيء؟ عطار. مين عطار؟ راعي سيدي راعي. ايه هات هو. شو بده من حسنة؟ يا سيدي حسنة وعطاف عشقانين بعضهم، بس لا هي بتقدر تحاكيه قدام الناس ولا هو بيقدر يحاكيها. ليش؟ يا سيدي ضيعتنا حارتين، حارتنا ورئيسها أحمد بيك، والحارة الثانية ورئيسها نايف بيك، وبين الحارتين دم وقتلى من قديم الزمان. طيب مين أقوى من الثاني، أحمد بيك ولا نايف بيك؟ حارتنا أقوى يا معلم، بس شو الفايدة؟ مالنا قدرانين نرفع راسنا. نايف بيك كلمته ماشية عند الفرنساويين، الله وكيلك يا معلمي بيكون الحق معنا بيصير علينا. على كل حال هذا الموضوع ما بيهمني. لكن شو يلي بيهمك يا افندينا؟ حسنة من جماعة مين؟ من جماعة نايف بيك، وأنا وعطاف من جماعة أحمد بيك. يعني عطاف ما بيقدر يتجوز حسنة؟ والله يا معلمي جماعتنا ما بيهون عليهم إنه حسنة تصير مرت عطاف، ما بيهون عليهم أبدا، وإذا خالفوه يا معلمي يعني بيقتلوه على الخالص ولا بيخلوه يوطي شرفنا. يعني إذا عطاف ما أخذ وحدة من حارتكم بيوطى شرفكم؟ طبعا يا معلمي، بعدين حسنة أرملة. أرملة؟ نعم سيدي أرملة. لسه في شيء أكثر من هيك بكثير. هات لشوف. معلمي الله يخليك، بيني وبينك. ها طبعا بيني وبينك، احكي. يا سيدي البنت ريحتها طالعة، أجلك الفايت لبيتهم فايت والطالع طالع، وأخوها مصطفى ما عنده شهامة رجال، بكيلو سكر بتسهر عندهم للصبح. كيلو سكر؟ ما عجبك كيلو السكر يا أفندي؟ يلي عنده كيلو سكر بهالأيام بيكون سلطان زمانه. طيب أخوها لحسنة شو بيشتغل؟ سايس خيل عند الدرك. عينك تشوف يا معلمي، عينك تشوف، عينك تشوف الدرك ما بيطلعوا من داره. ليش شو بيسوي عنده؟ قالوا بياخذوا ثيابهم الوسخة وبيغسلوها هنيك. انه بدي افهم طوقي وين راح؟ ما خليت قرنه بالصندوق وانا عم ادور عليه. انو طوق يا بنتي؟ طوقي الخرز، يعني في عندي غيره؟ شفت مرت اخوك لابسته. ايه؟ روحي واسأليها عليه يا حسنة. انه بدي افهم مين سمح لها تلبس طوقي؟ مش هي حط شي غلط بالصندوق بدون ما تمد ايدها عليه. امتى بدها تستحي وتذوق على حالها بقى؟ امتى؟ هالحكي عيب يا بنتي، هاي مرت اخوك وما حدا غريب، صبية واشتهت تلبسه. وبعدين كرمال عين مصطفى تكرم عين مريم. ايه والله والله كرمال عيون اخي مصطفى مستعدة اقدم لها نور عيوني، بس ما تسرق سرقة. عمرها ما اخذت لي غرض ورجعته، وان سالت عليه بتغمض عيونه وبتفتح تمه وما بتخلي علي ستر مغطى. هلا وطي صوتك واسترينا. ايه والله والله ان سمعتك لا تخلي ليلتك صوتها مثل القطرة. استني لكان لورجيكي قيمتها بعينك. استني. وين رايحة حسنة؟ بدي حرمها بحياتها تسرق لي غرض. لا تعذبي حالك يا ست حسنة، هاي أنا اجيت لعندك. تفضلي شمري عن ايديك وورجيني شطارتك. لك مريم، مين سمح لك تاخذي لي طوقي؟ استحي على حالك، ماني بحاجتك وحاجة طوقك، يا عيب الشوم عليكي. يا عيني يا روحي يا قلبي، لا تمدي ايدك على اغراضي ولا بمد ايدي على اغراضك، سامعة؟ ايه والله لو كانوا اغراضك جواهر مالي نفسي اطلع فيهم. طوق الخرز معروف مين جاب لك اياه. ضبي لسانك احسن ما اقص لك اياه وارميه للكلاب. سكري تمك واسكتي بقى. اتركيها تحكي يا مرت عمي، خليها تفش قلبها. يا حسرتي على الارامل قديش خلقهم ضيق. ما في لزوم لهالحكي يا مريم، عيب يا بنتي، نحن اهل وعائلة وحده. مالك سامعه كلامها؟ لك انا اسرق طاقة؟ انا مرة شريفه وبنت عالم وناس، وما بلبس الا من تعب دراعي وعرق جبيني. ليش طبعك هيك يا مريم؟ انا بعيني شفتك لابستي. انا؟ ايوه انت. إيه صحتي بعافيتي باولادي الخمسة، ان شاء الله ادمهم يا بس عمي. بس بس لا تحلفي، صدقتي انا غلطانة يا ستي، بس لا تحلفي باولادك. لك شبكن؟ ليش صوتكم طالع لبرا؟ ولك ما بتستحوا على حالكم؟ تعال شوف امك واختك شو عم يساووا فيي، فضحوني. ايه والله لو شعلت لهم اصابيعي العشرة بيكرهوني وما بيحبوني. وهلا على ايش مختلفين؟ قال انا سرقت طوق اختك من صندوقها. طوق الخرز؟ ايه طوق الخرز. تعالي قربي لعندي. وليش قرب لعندك؟ يعني مالك مصدقني؟ لك قربي. مصطفى بدي ارجيكي كيف بيكون الكذب. مصطفى شبكي ليش عم ترجعي لورا؟ قربي فكي هالكباسات وارجيني. حاجة تشد لي على ايدي. شقلت لي فستاني وما عندي غيره. ولك ارجيني لشوف. هذا طوق مين يا مريم؟ شبكي ليش سكتي؟ هذا طوق مين؟ وين لسانك؟ اكل الكلب؟ لك طوق مين؟ هذا طوق اختي امنه. عارتني يا امبارح، اسألها وشوف. لك وبعدك عم تكذبي؟ حسنة جيبي لي محرقة التنور. لا لا دخيلك تقبرني يا مصطفى، لا تضربها، اتركها الله يسامحها فيا ولدي. ولك هي جسمها تعود على الضرب، إذا ما أكلت قتلة كل يوم بيصير بحكها جلدها. حسنة جيبي لي محرقة التنور. يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت لو ضلينا. نبكي لما نجوع، نقاتل مثل دياب الغابة، ضاعت شغلة من ايدينا. يا ريت يا ريت لو ضلينا صغار، ما يخجلنا هالدموع، وما نتعلم نسكت خوف عالبطن الخاوي، نشد حزام ونشد الضحكة عالآلام. يا ريت يا ريت يا ريت لو ضلينا صغار. الليلة مطارة يا عطاف، اجا البرد واجا الشتاء. ليش قاعد عندك يا مو؟ سكر هالشباك وتعال عود اشعل لك النار. تعبان يا امي، مالي نفس احكي. يا ريت تعبك لقلبي يا ابني. تعال يا متعشى ونام، بكره الصبح باذن الله بتفيق مرتاح. شو طبخة؟ طبخت لك طنجرة كشك، هالبرد ما بيقتله غير الكشك. عنا خبز؟ عنا رغيفين حمص، وإذا ما بتحبهم بستقرض لك رغيف شعير. ماشي الحال يا أمي، ماشي الحال. شو بك يا عطار؟ في حد زعلك؟ مشان الله اتركيني، ماني قادر احكي، قلبي مليان. بتخبي على امك يا عطار؟ حطيلي اتعشى بعدين بنحكي. الله يرضى عليك ويبعد عنك شر اولاد الحرام يا رب. يا ميت اهلا وسهلا بالمعلم، البيت نور بقدومك. يسلم البيت واهله يا ابو ايش بلا صغران؟ ابو ديب يا افندي. شرفنا بمعرفتك يا ابو ديب. إيه نحن اللي تشرفنا يا سيدي، بس يكون بعلمك هالمرة اجيتنا حامل محمل وقبلنا هديتك، بس المرة الجاية إيه ما بدنا غير سلامتك. ولو يا ابو ديب ما في شيء محرز، يعني انا من زمان والله حابب زوركم واتعرف عليكم، بس ما صار لي نصيب غير هالليلة. يا حي الله يا حي الله، والله ما لك علي يمين، ما في غريب اجى على هالضيعة الا وصار في بيني وبينه معرفة وصداقة. العبد لله اللي قدامك داير ومتغرب، ويلي شفته بحياتي إيه ما حدا شافه بالضيعة كلها. فعلا أنا ملاحظ هالشيء، أول ما شفتك قلت هالرجال مارق على راسه أشكال ألوان. لك إيه أنا لما حاربت الإنجليز ببلاد مصر إيه بلا صغرى، يعني أنت كنت لساتك عم ترضع. أنت وصلت لمصر؟ ها ها ها، مصر وفلسطين، ومن صنف النسوان اتجوزت 3، وهي اللي عندي هلا الرابعة. حضرتك كم وحدة عندك؟ ولا وحدة. شو هالحكي؟ يا حصرتي عليه، لكان شلون عايش؟ كيف قضيت حياتك؟ ولك أنا لما كان عمري 14 سنة كنت متجوز أحلى بنت بهالضيعة. ما لك علي يمين، 7 قتلة يلي ماتوا لحتى صارت عندي بهالبيت، أخذتها من أهلها بالنار والبارود. 7 قتلة من شان بنت؟ ايه الله هذيك الأيام، لك كانت أيام عز، مو مثل الأيام هي. ايه بلا صغرى يعني هلا شقفت دركي واحد بيسوق هالضيعة كلها بعصاية. معك حق، بس ما قلت لي شو وصلك لمصر؟ أخذوني عسكري بالجيش العثماني ورحنا، ضلينا نمشي نمشي هيك لوصلنا لترعة مصر، وهنيك كسرونا الإنجليز. بقى يلي انقتل انقتل، ويلي هرب ونفذ بجلده مات بالطريق من الجوع وما رجع إلا كل طويل العمر. أهلا وسهلا فيك يا أفندينا، والله ما بتقوم، خليك مرتاح. هي مرتي الآخرانية اللي منها 5 أولاد، أكبر ما فيهم ديب عمره 5 سنين. ما شاء الله ما شاء الله، 5 أولاد وبعدها صبية وصغيرة. لما جوزتها كان عمرها 13 سنة، ربيتها على إيدي. ما قصرت أبدا يا أبو ديب. إيه بس وين راحت حسنة؟ صحيح، وين حسنة؟ قومي يا مريم، قومي نادي لحسنة. وين سارحة يا ست حسنة؟ شو بدك؟ وديع أفندي مو قادر يقعد بلاكي. عطاف، برضاي عليك يا منى. وحياة تراب أبي ماني نعسان، صدقيني. ولا بدك أحلف لك على المصحف؟ شو باك اليوم؟ والله ما هي عادتك. ما بعرف، حاسس كأنه صخرة قاعدة على صدري. وين رايح يا عطار؟ بدي اطلع اتمشى لي شوي. بهالبرد يا مو؟ ايه بهالبرد. عطاف. خير يا محمود؟ اسمع، أنا جاي أحكي معك بلسان الجميع. أنو جميع؟ من الكبير للصغير بحارتنا. كلون؟ من أحمد بيك ونازل. شو بدون؟ قسما بالله العظيم يا عطاف، إذا شفناك وقفت مع حسنة أو حكيت معها كلمة واحدة بس، غير نفرم لحمك فرم. اسمع يا محمود، معك كلمة حلوة قولها، ما معك روح من وشي والله يسهل عليك. أحمد بيك وأهل حارتنا ما لهم علاقة فيني. أنا المرة اللي بحبها بدي أتجوزها غصب عن كبير وصغير، فهمت؟ هيك عم تحكي يا عطاف؟ هيك و60 هيك. يلي ما عجبه يروح ينطح راسه بالحيط. بتواجه أحمد بيك بهالكلام؟ لا بواجهه ولا بواجهني، هذا شيء ما دخله. لك شلون ما دخله؟ ما هو زعيم حارتنا ونحن رجاله؟ يا سيدي زعيم حارتنا على راسي وعيني، بس يعني إذا زلمة من زلمه بده يحب لازم ياخذ إذنه. ما زالك صاير فلهوي وشاطر كل هالقد؟ روح واجهه بهالكلام. يعني وإذا واجهته بده يقطع راسي؟ شو بكون؟ على شو مختلفين؟ مساء الخير يا مرت عمي. مساء النور يا محمود، شو في بيناتكم يا مو؟ والله يا مرت عمي، عطاف بهالايام صاير بلا عقل. لا تعلن انت امي. تعالوا فوتوا من البرد يا مو، تعالوا فوتوا من البرد لجوا. احمد بيك بعد وراي، ما بعرف شو بده. مشي نروح نكمل الحكي ببيتكم، مشي. أرجوك يا حسنة ترجع، بكفي لهون. مشان واجبك يا معلم. إيه بس والله خايف عليك لا تبردي أنا. معلش، نحن متعودين على البرد. إيه بس ترى ديري بالك، البرد سلال وما له أمان. بسيطة يا أختي، تفضل. ولك من يوم ما اشتغلت بالورشة والمعلم وديع حايم حواليها، إيه ما ضل حدا من الشغيلة وما لاحظ هالشي. والليلة هي جايبته معها على الدار، بقى فيك تقلي شو اجى يساوي عندها؟ اصحى من نومك يا عطاف، بهدلتنا وخليت سمعتنا بالوحل. اصبح على خير. مين هون؟ لا تخافي يا حسنة، أنا عطاف. علي يا عطاف، شو جابك بآخرة الليل؟ وصلتني أخبار طيرت النوم من عيني. ابعد عن المزراب عم يصب فوق راسك. طول عمري منحوس من تحت الدلف لتحت المزراب. طول بالك تقبرني، قلك زمان هون. اللي أكثر من ساعة هون رايح جاي تحت المطر، ما عم يسترجي يقرب على الشباك. يا عيوني يا عطاف، شو يلي طلعك من بيتك والقيامة قايمة؟ كله بسببك. قلت لازم اشوفك اليوم، لازم اشوفك الليلة ولو بدهم يفرموني. سلامتك. بس يا عيوني لو أجلت شوفتي لبكرة، اي والله والله ما رح تخرب المعمورة. منين بجيب الصبر لبكرة؟ رح طق. الله ياخذك، والله ما بستاهل ترمي حالك على الموت مشان. لك كرمالك عديت أهل حارتنا كلهم من أحمد بيك وأنت نازلة، وهيك آخرتها بيسوي فيي حسنة. أنا؟ شو ساوي؟ في كلب عم ينبح. لا تخافي ما في حدا. ما سمعت صوت الكلب؟ بلا سمعت، بس الكلاب تنبح بالمطر. اطلع منيح، خايفة يكون حدا رابط لك بالطريق. لسه ما نمت؟ لا لسه ما نمت. اطفي السيجارة ونام، حاجتك سهر. وانتي شو صاير عليكي؟ لسه على الفوتة والطلعة بدك ياني نام؟ انا مشانك، مانك شايف حالك كيف ما فيك مروة تتحرك من ارضك؟ ختيرت وراحت عليك. تعي نامي يا مريم. شلون نام وشغلي لسه ما خلص؟ هلا كل ما بقول لك تعي نام تتحججي بالشغل؟ لك دخيلك، شو اللي شغلك باخر الليل؟ طالعة لم الحطب من تحت المطر، بدي اصحى بكير واحمي التنور. شو شفت شيء؟ الدنيا عتمة مثل كحل، ما شفت شيء. في رجال عم يسعوا، دخل رجلك يا عطاف، روح من هون، اكيد جماعة رابطين لك الطريق. اسمع لقول لك. شو؟ حاطلع على الحيط ونط لارض الدار. لا اوعى دخيلك. لا تخافي، ما بخلي حدا يحس، بستناكي بالتنور. استرني، استر عليك يا عطاف، استرني. دوري دوري لاقيني بالتنور، يلا. لا لا عطاف، لا لا تجن. اصطفلي، بستنى بالتنور ليطلع الضوء. ها عطاف، عطاف. ريح اللي تولول موجوعة فيها الآهات المفجوعة، ودياب بتعوي من بعيد تحاصر ناس اللي بدوعة، حاصر ناس اللي بدوعة. تحمي فقر منشف دم، بتنشف بالطرش ضروعا، برد اللي قص المسمار يجمد بالعين دموعا، جمد بالعين دموعا.